السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم جوست الزنجي، رجعنا بفيديو جديد. يا توبتي هو شو سوى يا ابوي توبتي. بداية يا شباب، رجعت على مود اشوف الجيش الجوستي السبارطي الزنجي المعضل. والسبب الثاني يا حبايبي العزيزين بسبب صديق صار لي يركض وراي من اخر مقطع نزلته، كل ما يشوفني اريد مقطع، اريد مقطع، اريد مقطع. ادري شنو هو المقطع؟ خبز العباس، كل ساعة رايده من عندي. صارت بي تابعه من عندي اكثر من كتاب الفيزياء. كفيلك الله، حتى بالشارع قام يطلع لي، قمت اشك بروحي، ردت اشمر روحي من الشباك. هديها شوي، هديها، ريحها شوي. عموما اليوم مقطعنا الزنجي الانيق على كائنات فضائية لقيتهم بالتيك توك، تجميعة مقاطع من الشباب، واليوم راح نشوف كلهن وننطي ردة فعل. وقبل لا نبلش بالفيديو اصطخنا ب like واشتراك، ويلا نبلش. بعيدا عن الشقة وكذا، بس كون هذا الفيديو ما يوصل لأمي. المهم كون أنا دا أمشي، ها، أو يعني هيك دا أمشي وكتف بكتف أصير، يعني دا أمشي وأطخ وواحد كتف بكتف وأباوع بعيونه هيك، نتبادل نظرات، ويشيل لي الكتب وأنا أقول له اول شي راح اسوي خليها تشيل الكتاب وتوقف وطب اعطيها واحد ستيف اوستن الا اشمرها ورا الكعبة. اختي صراحة وجهك يصلح الدعايات افلام الرعب، انا لو من هذا الولد اعوف الكتاب واشرد حتى الشارع بعد ما ارجع. كمية الحموضة اللي شفتها بهذا المقطع يمكن فطرتني، يمكن فطرتني. اليوم لو اهلي يسوون عصير ليمون على الفطور يمكن بعد ما اشرب، او نهائيا بعد ما اشرب. كمية الحموضة اللي شفتها بهذا المقطع من كثر الحموضة قامت تطلع من السماعات. الله اكبر. ونعم بمحمد وبن محمد. جماعة، قاعد تستوعبون الآن شفته؟ حاليا عقله ضارب error منا للسحور، يلا يوقف. هسه ويا من انا اصنفك؟ الزلم؟ النسوان؟ العطوانيين؟ هاي يا معود بالغيرة، عطوانيين منين لهم شوارب؟ هو بس شي هنا يطلع مثلهم. يا اخي ما تستحي على شواربك، ما تستحي على لحيتك. محمد شنو كأنك خالة عباس. شنو راح تسوين إذا كانوا أهلك مسوين لك عيد ميلاد ولقيتيني موجود وقلت لك بصوت هادئ كل عام وانت بخير، شنو راح تسوين؟ اكون عام قبل شوي كان هنا، وين راح؟ اول شيء راح اسوي لو انا كنت بدال هاي البنية راح انزع النعال وراح اصمطه بوجهك، وثانيا ادور على هذا اللي جابك بيوم عيد ميلادي. من انت يا ود دزك عليه؟ يا معود بس قل لي رحمة دينك، ادري شنو من خشم هذا؟ خشم لو نفق مال قطار. ولاحظت عليك قاعد تسوي حركات ماسونية خطيرة بلسانك. ادري شنو بعد اخوك سكوبي دو؟ يا معود حتى سكوبي دو يستحي يسوي هيك. جماعة صراحة مقاطع شدتني، راح اشوف له مقطع ثاني همين. شنو راح تسوي إذا كنت جاي تمشي بالشارع ولقيتني قدامك وغمزت لك وقلت لك بصوت هادئ هلو يا حلو، شنو راح تسوي؟ اوقف، شنو؟ What the bro، what the fuck؟ لا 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 لا. شباب، سمعتوا سمعته هسه؟ هذا الولد يدور جماعة الحلة، يا طافر من يمكم تعالوا خذوه. شاف شغله ويا البنات مو شي، حول على الولد. اها هي هاي انا الرايده. هاي المرة ما راح انزع النعال، لا تخاف، نسبة ضربك بالنعال يمكن نسبة 98%، بس المهم راح اطلع التليفون وراح اخابر على الشرطة او شرطة مكافحة الحيوانات، راح اقول لهم اكو فقمة قاعد تتجول بالشارع، تعالوا خذوها وشكرا. يا اخي ما تقعد كأنك قرد لالون. ادري ايش بيك رحمة الآل محمد. العراق راح يروح. ماميو اغسل ايدك، العراق راح يروح. دولمة خلصت بس متورطة. ما اعرف شلون اقلبها. شلون اقلبها؟ شلون اقلبها؟ قلبتها دمرتها. اي ما اعرف اسويها ما. اتحدى واحد بيكم مركز على الدومه، اتحدى واحد بيكم مركز على الدومه. يا اخي صراحه اللي قاعد يباوع الفيديو نيته مو وسخه، بس نية ابو الفيديو وسخه. يا اخي والله هاي النوعيه من الناس ما اعرف شو اجاوب عليها، يعني استغفر الله. لا نحكي. شلون صرت تشبه الكوريين؟ عفوا، ايش قلت؟ شلون صرت تشبه الكوريين؟ ليش اني شنو مثلا عراقي واشبه الكوريين؟ هو اني اصلا كوري. شنو شلون صرت تشبه الكوريين؟ ها داده، شنو شلون صرت تشبه الكوريين؟ هو اني اصلا كوري، okay؟ امنيتي اعرف يا هو المخبل والمختل عقليا اللي قال لك انت تشبه الكوريين. معودين صدق كذيب، والعباس ابو فاضل كنا برايح صبي سال معود جابك عليهم، واحنا عراقيين ما مقتنعين بيك انت من عندنا نو الكوريين. يا جماعة الخير، انا مو من حلف الزنوج اذا طلع هذا ما مخلطينه بالتاوين. فنكم ليش اليوم اني طالع حلو؟ فنكم ليش؟ تدرون ليش اليوم انا طالع حلو؟ لاني لابس ابيض. تخيلوا شباب، والله اكتشفت الشغله، اكتشفت اللون الابيض يكسر ملفات باقي كل الالوان، يعني حتى اللون الاسود هم يكسر ملف اللون الابيض. تخيلوا يعني من لبست ابيض طلعت اخبل، واني كل مره اطلع ما حلو بالتصوير، اليوم طلعت بالتصوير حلو. ليش؟ لاني لابس ابيض. والله صدق الابيض يكسر الملفات، اذا تريدون تطلعون حلوين لبسوا ابيض، والله تطلعون يشقون شق. يا معود يرحم دينك ارجع الباقي الوان، صار بيه تلوث نظري. يا معود هو انت غير طالع كأنه قرد لا لون، ويقول انا بباقي الصور او باقي الفيديوهات لابس غير الوان طالع ما حلو. خلينا نشوفه بغير الوان. يا اخي والله خبلتني، لا بالابيض طالع حلو، لا باقي الالوان طالع حلو، وجهك انت مو حلو وبدين الله تكفر، يعني شو يسوي بيك الله بعد؟ داقلك لو هسه لزمك ما رجعك لامك، لو هسه لزمك ما رجعك لامك تكرهني كلش ما ادري. شباب لحظة لحظة، قبل اي شيء مو كان هالغولة اخضر؟ ولك عمو عيب والله عيب، انا لما كنت بقدك كان ابوي يقعدني بالليل على مود ابول وارجع انام. وثانيا شنو هاي الفتحة؟ ولك والله مالك الضج نعال مشمور بالشمس يومين، وكم شو دق دق دق، قسما بالله الا طلع لك وش بحلال. يا اخي الاسمه جهالكم، الاسمه جهالكم، ترى دا يبقون على نفس المنوال بالله العلي العظيم. ولك يا ام اللول يا ناس الخالدي هذا خلي شربان حليب. ايفون ولا اندرويد؟ لا حبيبي ايفون، بس الثقال، والثقال يشيلون الايفونات، مو ياهل يجي يشيله. يعني ستة ثقيله؟ حلو حلو، انا ما راح شيء. لنفرض ان الايفون صدق للثقال وهذا الكلام صحيح، فنسبة 100% التليفون اللي عندك copy، لان لو عندك الاصل وخلته بجيبك كان خراط البنطلون. عموما هذا كان مقطعنا اليوم الزنجي الانيق المعضل، واذا تحبون هاي النوعية من المقاطع اكتبوا لي بالتعليقات او حساباتي ومنشنوني فيديوهات على مود نجلد هواي من الفضائيين هذولا. وكان وياكم جوست العراقي او جوست الزنجي، وفي امان الله. وي.